أنا أسألك ما يخالف. اليوم أخونا سلام يريد يحكي عن الأحداث اللي تجري بفلسطين وخصوصا غزة والهجوم اللي حصل على من الفلسطينيين على الإسرائيليين وبالعكس. نتمنى من الدول العربية المساندة الشعبية والاجتماعية والإنسانية والدينية للوقوف مع هذا الشعب المظلوم، الشعب الفلسطيني الأبي المقاوم الشجاع اللي علم إسرائيل درس تعجز الكلمات عن وصفه. والحمد لله والشكر. نتمنى من الشعب الفلسطيني الصامد الانتصار وانهيار ودمار إسرائيل إلى الأبد واندثارها إن شاء الله. واحنا كشعب عراقي كشعب عراقي متضامنين مع الشعب الفلسطيني ومع المقاومة، وان شاء الله يوم الجمعة لنا مظاهرة مدوية راح تكون ان شاء الله ومساندة للشعب الفلسطيني اللي دعا لها سماحة السيد القائد مقتدى الصدر. زين، اكو فد سؤال يطرح نفسه. نعم. بعض العراقيين او بعض الاشخاص يقولون الفلسطينيين كانوا يدزون انتحاريين، فانت شنو ردك، شنو رايك؟ لا، انا اختلف مع هذا الراي. الفلسطينيين هو شعب مسالم، شعب مقاوم، دائما سلاحه يوجه للعدو ما يوجهه للدول العربيه. بالعكس احنا العراقيين اصلا احنا والشعب الفلسطيني شعب واحد وشعب مبني على الاسلام والاخوه والمحبه والجوره، وانا استبعد هذا الشيء اطلاقا. حبيبي سلام، تشرفت بيك. الله يحفظك. الله يحفظك. شكرا على مشاعرك الطيبة تجاه الشعب الفلسطيني. الله يحفظك. وكلنا فلسطين إن شاء الله. وكلنا غزة. ودعائنا للاخوان الفلسطينيين ان شاء الله بالنصر ان شاء الله. نتمنى الشعب العراقي يوم الجمعة ان تكون لكم وقفة شعبية ضد الاحتلال الاسرائيلي وضد هذا العدوان. والمظاهرة يوم الجمعة بساحة التحرير ان شاء الله اللي دعا لها سماحة السيد القائد مقتدى الصدر. الله يحفظه. حياك الله استاذ سلام. حياك الله.